خارج نتسخر موالين الدار، جاي السوبين. الوقيته اللي جاي انايا كان بوليسي في الرومبا، صفر عليا، سمعت الصفاره، تميت غادي بموطور ديالي، خرج ليا بوليسي، ما شفتوش انا، خرج ليا ضربني بعصيه ديال البوليس، طحت انايا. الوقيته اللي طحت هو ما جاش عندي قال لي اسمح لي ولا طلب مني شي حاجة، مشى بحال انا يضرب شي واحد، شي مضرب شي حشرة، طاحت. الوقيته اللي جاو المواطنين فيقوني باش فقت من الغيبوبه، نضت مشيت عنده قلت ليه علاش ضربتيني شنو؟ قال لي انا ما ضربتك ما والو، دي موطورك وسير بحالاتك، ما ضربتك ما والو. بقاو المواطنين تيهضروا، بقيت انا تنهضر، فهمتيني. كانت واحد الحالة الدم تيهبط مني من هنايا، الضربة هي هنايا، تيدير عملية في راسي انايا. جاو المواطنين، بقيت انايا ناعس، المهم ما بقيتش نقدر نتحرك مع الدم، نزفت من الدم، فقدت التوازن ديالي. جاو المواطنين، جاو المحسنين، جاو الناس مسؤولين، بقاو تيهضروا بلاصتي انا، حيت شافوا ديك الحالة اللي انا فيها، والناس اللي شافوا ديك المنظر من الاول حتى الاخر هما اللي حضروا، راه هما اللي شافوا كلشي هنايا، راه كلشي مصور في فيديوهات. انا راه كنت طايح في الارض، شي شتو شي ما شتوش، هادشي اللي كاين اخويا. نضيف هذاك البوليسي راه تعدى عليا، يعني بحال حسبني انا ماشي بشر، حسبني حيوان، ضربني طحت بحال ما كاين حتى شي حاجة، بحال هو عنده السلطة، انا حيوان، انا مواطن، هو امن، هو خصو يحميني. لا ضربني بالحق، ماشي لا وديت ال casque، انا ما دايرش ال casque، كان يوقفني ونوقف ويدير لي الموتور الفورية ماشي مشكل، ولكن باش يضربني matraque الراس، انا داير عملية على راسي، ما يضربنيش. انا الشرطي ما نسمحش ليه، غنتابعو في حقي، ما يضربنيش. سيدنا تيقول للمسؤولين نتوما في خدمة المواطن بالحق بالعدل، ماشي بالظلم والعدوانيه. انا ما يحقرنيش، انا تا هو راه تلقى عنده خوتو، عنده والديه، تا هو راه ولد عائلة، الا ما كانش عنده عائلة راه جا حقرني انا، شنو تنبان لي انا حشرة، ما يضربنيش. هادشي اللي تنطالب، ما نسمحش لهذاك البوليسي في حقي.